بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع بعض إن شاء الله في الفيديو الثاني إن شاء الله هتضمن types of bolted joints. تنقسم إلى نوعين: البولتد joints اللي هي باستعمال البولت، يا إما bearing slip critical، وبنخش بعد كده بنتكلم بمشيئة الله عن البيرنج types. قدام حضراتكم واحد عن طريق السبانر او السناج اند تايت، اللي هو بيعدي على البولتس في الصفوف وبعدين بيتاكد ان كل واحده متربطه مع بعض. النوع ده اللي هو بيستعمل الرينش بنسميه بيرنج تايب. بيقول لك البيرنج تايب اللي هو لود ترانسفيرد between members by bearing on the bolts، اللي هو عن طريق انه بيعدي عليهم كلهم عن طريق بيستعمل الرينش. النوع الثاني اللي هو سليب كريتيكال، ده محتاج بريتنشنج. نقدر ندي مثال بسيط بالنسبه للراجل بتاع البانشر اللي كان شغال في السعوديه. يروح بالبانشر يفك له العجل بتاع العربيه وبعدين بيجيب المسدس اللي هو النيوماتيك وبعدين يروح مربط تاني المسامير بعد ما بيغير الكاوتش. عملية النيوماتيك أو ضغط الهواء ده بيثبت المسمار، المسامير بتاعت العجلة، بيديها تايتنج وبيسموه بريتنشنج، وبالتالي بقت انت جبت العناصر كلها ضغطتها ضغطة واحدة، فتقدر تتحمل قيمة لود أكتر من الراجل اللي هو شغال بالرينش العادية اللي هو بيسموه سناج فيت. الشريحة اللي بعدها بيقول لك النوع البيرنج ده ينقسم إلى قسمين: نوع اسمه N ونوع اسمه X. النوع اللي هو N اللي هو بيقول لك threaded included. احنا اتعرفنا في المرة اللي فاتت على أنواع البولت والراس والوشر ومش عارف ايه والسبايرل. هنا عندنا السطحين دول بيحصل لهم شير مع بعض زي ما حضراتكم شايفين، شير بلان اهو. فإذا كان الحلزون داخل included في الشير بلان معدي على الحلزونة، فبالتالي يبقى هنا ده بيسموه تايب N بولت. N included يعني السبايرال ده او الحلزون ده included. The connection is a bearing type connection and the bolt are installed such that the threads may be included in the shear planes. بلين او بلينز، يعني بيقول لك اذا ده هنا شير بلين واحد، لو عندك دبل شير هيبقى شير بلينز. Their definitions of these terms are found in the following section. طب مين الاكس اللي هو الاكسكلودد؟ صحيح في هنا ثريد، لكن الثريد عند الخط اللي هو بتاع الشير بلين مش معدي، وبالتالي ده بيسموه اكس اختصار، او جايبين الرمز اكسكلودد فاخدين الاكس فبيقول لك ده تايب اكس. وممكن يقول لك ايه ASTMA 325 يبقى جروب ايه ان، جروب ايه ان يعني بولت 325 الثريدد انكلودد، والجروب اي اكس يعني بولت 325 اكسكلودد، الثريد مش معدي على الشير بلين زي ما حضرتك شايفين. اما الرمز بتاع الاس سي اللي هو انكلودنج ان الكونكشن هي سليب كريتيكال اللي احنا اتكلمنا انها بريتنشننج. نتيجه التنشن اللي هيحصل في البولت هيحصل فريكشن، الفريكشن ده هو السليب، هيحصل حركه نتيجه الفريكشن. ان شاء الله نشوفها لما وقتها يجي بمشيئه الله. بيقول لك ممكن يقول انه اهو فور اكزامبل ان اي 325 اكس بولت would be a bolt made from ASTMA 325 steel and would be installed such that the threads are excluded for any shear. طيب لو قال لك ايه 490 اس سي يعني ده بولت made of from إيه؟ من معدن يخضع لل ASTMA 490 وinstalled installing on slip critical connection where the faying surface must meet special requirement. طيب ايه موضوع البيرنج؟ بيعتقد من الاسم بتاعه بيرنج، ادي المسمار، ادي الاثنين سيرفيس، والحمل بينتقل عن طريق البيرنج. مفيش هنا ايه
تنشن ولا فريكشن. وبالتالي كل جزء من دول بيحاول ان هو يا اما يحاول يقص البولت هينهار عن طريق باي شيرنج، يا اما نتيجه الزق في الجزء ده اللي هو اللي جاي من الشير بيحاول يزق الماتيريال اللي ورا، فاذا كانت الماتيريال او السمكه بتاعت الجزء ده فبيحصل له تيرنج زي ما هنشوف ان شاء الله. ادي نفس الكلام برضو بيقول لك شير انكلودد وشير اكسكلودد. بيقول لك for the initial discussion the reader is referred to part A. It is assumed that the blades shown are connected with a group of snug tight bolt. بيفترض عشان يقول ان الوصله دي بيرنج ان هي متربطه بالطريقه اليدويه اللي هو snug tight test. تمام. In other words the bolts are not tightened sufficiently so as to significantly squeeze the plates together. يعني مش متربطه بقوه بحيث ان البليتس تتزنق مع بعض سكويزد تتحشر مع بعض. عمليه الزنقه بتاع البليتس انك بتجيبهم مع بعض باحكام ده بيعمل السليب critical. If there is assumed to be little friction between plates, there will be slip little due to the applied loads. As a result, the load in the plates will tend to shear the connection off on the plane between the plates and press or bear against the sides. نفس الكلام. ادي زي ما حضرتك شايفين الحمل بيأثر كده وبالتالي بيزق المسمار للشمال، فكأن انت في بيرنج اون بولت بي اللي هو الجزء ده. طب الشير نتيجة الاتزان في نتيجة الدياجرام ادي البيرنج زي كده، يبقى هنا عند جزء بين جزء البولت الفوقاني وجزء البولت التحتاني انه الشير كده وبيبقى متزن معاه بشير فورس بي، وبالتالي البيرنج البليت بالنسبة للجزء السفلي انت مقسم هنا عند الشير بلين، خدت الاتزان عند الجوينت مع البيرنج اون ذا بولت بي يقابله قوة شير بي، وعند نفس الشير بلين البي رايحة يمين قبلها بي رايحة شمال تتزن مع مجموعة من البيرنج اون بولت بي. هنا انواع الفيلير. ايه الفيليرز؟ الفيليرز احنا عارفين منها حاجتين، يا يحصل فيلير في مكان بعيد عن البولت، وده اللي هو اللي كنا بنضرب الاريا جروس في الاف ييلد باي ييلدنج، وفي نوع تاني اللي هو بيحصل شرخ اللي هو احنا عارفينه الاريا نت في اليو، عشان احنا بنتكلم على الاريا افكتيف مضروبه في الاف التيميت. بس ممكن يحصل طبعا شرخ نتيجه الشير زي ما اتفقنا ان انت كنت بتزق بي للبولت، فالبولت ممكن ينهار عن طريق الشيرنج ان المعدن بتاع البولت ما تحملش الشير فورس، وبالتالي يبقى بالشكل اللي حضراتكم شايفينه انه بعد ما كان على سنتر لاين واحد اصبح ديفييتد، الجزء السفلي اتحرك عن الجزء العلوي. هنا بيتكلم عن الباد جوينت، بيقول لك الباد جوينت هي عباره عن عندك بليت، حطيت له بليت وبليت وعملت بولت شيرد اون تو بلين، هنا تو بلين، وبالتالي القوه اللي كانت في البليت في الجزء الاولاني اللي هي بتساوي بي نقلناها ل2 بليت ونصيب كل بليت بي على 2، ولكن اصبح الشيرنج على مستويين زي ما حضراتكم شايفين. طب شكل البيرنج ايه؟ بيرسمه ادي خد الجزء المسمار لغايه الشير بلين الاولاني بيزق بي على 2، ادي بي على 2 تتزن مع بي على 2 عند الجزء هنا، والبي على 2 يقابل بي على 2، والبي على 2 الثانيه تتزن مع البيرنج اللي هو في الجزء المحصور بين الشير بلان الاولاني والثاني، وبعدين هنا اتزان القوة عند الجزء ده البي يقابلها هنا بي على 2، يبقى البي هنا متزنة مع بي على 2 هنا وبي على 2 هنا، والبي على 2 هنا كانت متزنة مع بي على 2، والجزء بتاع البي على 2 بيحصل بيرنج على البولت بي على 2. بيقول لك the members are arranged so that the total shearing force B is split into two bars causing the force on each plane to be only about 1/2 what would be the load carrying capacity. حضراتكم عارفين طبعا الدبل شير.
خش بقى موضوع البيرنج. البيرنج على الماتيريال اللي هي في ظهر المسمار. طب ايه اللي ممكن يحصل اللي هو التير؟ عندنا الوصله اهي، الوصله دي ولتكن 2 بليت فوق بعض، وزي ما الكلام اللي اتقال قبل كده، لو عندك 2 بليت يبقى بيزق بي يقابلها بي هنا، وبالتالي عند الجزء بتاع المسمار هنا في بي، وهنا الجزء بتاع البي التاني. تخيل بقى ان انت الجزء البي ده رايح على انت قاطع مقطع كده وباصص، فالجزء اللي هو بتاع البي بتاع المسمار بيزق البلين او الجزء اللي هو اللي عرضه دي والجزء العمودي عليه، وبالتالي بينتج شير هنا في هذا المستوى، شير بالمستوى ده نتيجة القوة البي. ده بيفكرنا بالبلوك شير، بس الفرق بينه وبين البلوك شير انه في حالة البلوك شير كنا بنقول ايه، هنا في شير وهنا شير وفي تنشن، بس هنا ما عندناش تنشن، مفيش مساهمة في التنشن، وبالتالي المستوى ده والمستوى ده هينهار في حالة النومينال، انه الشير ستريس بتاعه تم تجاوزه زي ما هنشوف ان شاء الله. هنا بيقول لك لو عندك 2 بليت وعايز تشتغل على موضوع التير اوف بلين، فبتختار الثينست ثينر ثيكنس بين تي 1 وتي 2. نشوف مع حضراتكم في الشريحه اللي بعد كده. بيكمل هو انواع الانهيارات اللي هو التير اوف اللي احنا بنتكلم عليه، اللي هو عامل كده بينهار على الشير هنا والشير هنا، وفي possibility of fraction due to shearing. في السي بيقول لك possible failure due to bearing between the two plates. طب عندنا دلوقتي ادي البليت اهو، وانا عندي مسمار، المسمار ده edge distance، وادي الوصله بتاعتنا اهو اللي كنا بنتكلم فيه. يبقى انا عندي الجزء الخلفي من المسمار نتيجه الشير بلين هنا، الماتيريال ضعيفه، انت مربط حاجتين مع بعض، وجيت بعد كده اثرت بشير فورس وزقيت الجزء ده، فالمسمار قوي او البولت قوي مش عايز يتجر معاك، وبالتالي الجزء ده بيحصل له شير فيلير. طب الجزء ده عباره عن ايه؟ قال لك المسافه اللي هي بتاعه البولت للنهايه بيسموها ال ايدج. حلو. لكن الجزء اللي يعنيني اللي هو خلف البولت. طب خلف البولت بيساوي ايه؟ بيساوي ال ايدج ناقص نص الدايمتر بتاع البولت، فالمسافه دي بيسموها ال سي اوتر. طيب ايه ال سي اوتر؟ هيحصل فيها ايه؟ هيحصل فيها شير هنا وشير هنا زي البلوك شير، بس ما عندناش تنشن. يبقى هنا يبقى الجزء اللي هو كان النومينال بتاع الحته دي بتاعت الايدج بيبقى ار على 2 وار على 2. اذا كان ده بي يبقى بي على 2 وبي على 2. لما البي بتكبر لغايه ما توصل للنومينال، فبيحصل ان القوه البي على 2 بقت ار على 2، وقيمه كل واحده فيهم 6/10 اللي هو الشير سترينث بتاع الماتيريال بتاعت البليت في الاف التيمت. 6/10 اف التيمت في المسافه دي اللي هي ال سي في التي. يبقى دي هنصلحها ال سي في التي. طب 6/10 6/10 يديني الار نومينال بالنسبه للايدج كام؟ بيديني الار نومينال بيساوي 1.2 اف التيمت ال سي في التي. ده بالنسبه للجزء الايدج. طب والجزء الداخلي؟ الجزء الداخلي برضو نفس الكلام، عليه قوه اللي هي البي، بس البي هنا هتبقى بي على 3، لان كل مسمار من دول الشير بتاعه بي على 3، لان اذا انت اثرت على البليت ببي يبقى بي على 3. فانت بتشوف البي على 3 دي وصلت للنومينال بتاع الانر ولا لا. طب ايه النومينال انر؟ برضو عندك 6/10 في المسافه اس ناقص دي اهي، 6/10 هنا و6/10 هنا، يبقى الار نومينال بتاع الانر 2 في 6/10 اف التيمت في اس ناقص دي على 2 في 2 اللي هي المسافة الداخلية، اس ناقص دي على 2 في 2 يساوي 1/2. كعادتهم دايما ما بيسيبش الأمور عايمة، وبيعمل حاجة اسمها upper limit. الأبر ليميت بيقول لك لما يكون سواء كان ال سي اوتر أو ال سي انر ما يزيدش عن ال 2 دي، فالأبر ليميت بتاعه 2 دي، وبياخد المسافة ال سي دي اللي هي 1/2 اف التيمت ال سي في التي، ويعوض ال سي سواء كانت انر او اوتر ب 2 دي،
وبالتالي المعادله بتاعته بقت 1/10 هتتضرب في الاثنين في السماكه بتاعت البليت، هتبقى الابر ليميت بتاعك 2.4 اف التيميت تي بليت في الدي. مجموعه بقى من القوانين اهو، بيقول لك الار نومينال بيساوي 1/10 ال سي تي اف التيميت يكون اقل من او يساوي 2.4 دي تي في الاف التيميت if the deformation around bolt holes in a design consideration that if we want the deformation to be اقل من 25%. لكن لو انت عندك deformation is not a design consideration that is for deformation اكبر 25%، يبقى الار نومينال بيساوي 1.5 ال سي تي اف التيميت يكون اقل من او يساوي 3. وفي نوع تاني اللي هو اللونج سلوتد، ده طبعا زي ما حضراتكم عارفين المسافه الافقيه اللي هي البيتش والمسافه اللي هي الاس، وده قطاع البيتش اللي هي السنتر لاين ديستانس ان ذا دايركشن بارallel تو ذا اكسس، والاس والجيج اللي هو المسافه سنتر لاين تو سنتر لاين بيربنديكولار على الاكسس، ده الاكسس بتاع الممبر وده البيربنديكولار، حضراتكم عارفين الكلام ده. طيب وبناء على موضوع البيرنج دي قال لك ان الايدج ديستانس لكل مسمار له مسافه بحيث انه لا يقل عنها، فالنص يبقى 3/4 والسبع تتمان يبقى 1/8. طب فين مكان الكلام ده؟ في الاي اي سي سي موجود في جدول تيبل 3/4 اللي هو بيقول لك minimum edge distance from the center of standard hole to the edge of the connection. طب ايه المينيمم سبيسنج؟ قال لك المينيمم سبيسنج بتكون اس the minimum center line to center line not less than 2.3 يعني 2.67 من الديامتر بتاع البولت. preferably يفضل ان هي تكون 3 دي يعني 3 diameters. طب والكلير ديستانس؟ قال لك الكلير ديستانس لا تقل عن الدي، يبقى 2.3 دي minimum center to center should be not less than 2 to 3 diameters. وهنا بالنسبة للهول diameter بياخد 1/16 غير التنشن. بالنسبة للبولت لما كنا بنحسب الاريا نت كنت بتضيف 1/16 لكن في الحالة بتاعتنا اللي هو حالة البولت وانت عايز تجيب الهول عشان تستعملها في الحسابات بتاعتك، فيبقى الهول بتضيف يعني 3/4 بتضيف عليه 1/16، فال3/4 زائد 1/16 هيديك 13/16 اللي هي الموجودة في الجدول. وبالتالي الهول دايمنشن مقسمه لستاندرد واوفر سايد وشورت سلوت ولونج سلوت. هنا بقى موضوع اللي هو الشير سترينث مقداره قد ايه. ففي الجدول اللي هو تيبل جي 32 نقسم الجزء اللي على الشمال الى تنسايل سترينث اف ان تي، والجزء الثاني اللي هو النومينال شير سترينث ونسبه من التنسايل سترينث. فمثلا عندك الاي اس تي ام اي 325 اللي هو نوت اكسكلودد اللي هو انكلودد، الالتيميت او التنسايل سترينث 90 نصيب الشير بتاعه 54 كي اس اي، والجزء اللي موجود بين براكتس اللي هو بالميجا باسكال، والجزء الثاني اللي هو الاي 325 بس اكسكلودد اكس هيبقى 90 بس 68. يبقى واضح انه في حاله الاكسكلودد ان الشير ستريس بيزيد، وده الجزء كماله الجدول. ده كاتيجوري بي وكاتيجوري بي اللي هو الخاصين ب 94 في حاله الاكسكلودد والان والwithout اكسكلودد. وهنا الفاليو اوف ايدج ديستانس انها ما تقلش عن 3/4 الدايمتر، يبقى الايدج ديستانس ما تقلش عن 3/4 الدايمتر. كده نكون انتهينا من الجزء الثاني. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.